سحارنا، اريدك تشيكني. انت مربوط بعمل. شلون اوخر هذا العمل؟ سهله، اطلب من عندك شغلات تجيبهن ويروح منك هذا العمل. وشنو هذن الشغلات ساحرنا؟ تجيب لي اظافر مال جاهل بعد ما طالع من بطن امه، وتجيب لي سن مال تمساح. ايه. وتجيب لي طحال مال ديناصور، وتجيب لي ذيل مال اسد. وما تريد اجيب لك ذبانه براسها قمل؟ هذا طلع اضرب من عندي. قب لنا، قب قب، مالك علاج يمه. حبيبي، اسوي لك غدا؟ غدا ما الله يخلص منها، تقول رقه. كان مثل مرتي معصعصه. سمينة ما عاجبتك، غير تبالش بيها بتيتا تمن وسمنتني. معصعصه ما عجبتك، غير التبالش بيها طماطه شوي الفقر. انت محاسبه روحك مره؟ انا سمينه ما تفيدني، اتزوج اتزوج اذا تظلين هيك. لا تريد تتزوج اطلقون. انا هم اتطلق، ما ابغى. كل ما اخذ لي معصعصه انا لازم اتزوج. قصدك تتزوج شنو؟ انا ماخذ لي وحده سمينه، الله وكيلك تقول فيه. اقول ايش خيا، هذا راح يتزوج علي، اريد له حل. طبعا يتزوج عليك، غير تسميني حتى رقبه ما عندك. غير انت ضعيفة ومعصعصة، هم يريد يتزوج عليك. وياكم الدكتور محمد الكرماني للدايت والحمية الغذائية. إذا حاب تسمن نستخدم رجيم اسمه رجيم السعرات، وإذا حاب تضعف نستخدم رجيم اسمه كيتو كرمان. اقول ايش ها، وين اللي ضعف؟ ايش بيك؟ أنا هذا دكتور محمد الكرماني. شلون يضعف ويسمن؟ هذا دكتور كلش مشهور ومعروف بالدايت. اعطيني البيج مالتي. قبل لا نتطلق. اقول ليش بعد غياب 3 اشهر انت ضعفت وانا سمنت. خل نشوف بعد من يتشوش عليه. وين حصلت لي وحدة رشيقة شكشك. هلو. ها، لقيتوا نسوان بعدكم تردون تتزوجون؟ هو الأدى هيك قبر هيك قمر يتزوج بعد؟ وانت ولا كبر راسم تتزوج غيري؟ حياتي انا ما اتزوج غيرك. تيتا بعد ماكو. صار حبيبتي. كله بيتزا وتكتاكي. صار حبيبتي. يوميا تطلعنا وتسفرنا. صار حبيبتي. اقول لك ايش بقى عندك شغل؟ وراي غسل مال الملابس. رحم الله والديك دكتور محمد الكرماني. كوش يجي رجال يروح الف رجال. وليش بالعكس قلبي. وانت عمري. ايش قلبي؟ انت حياتي. وليش قلب القناه لا رجعت بالجلاس. حياتي، تدرين حياتي شلون صايره؟ شلون صار حبيبي؟ صايره مثل حديقه الحيوانات. شلون حبيبي؟ اقوم من النوم مثل الحصان. اي. واروح اشتغل مثل الزمال، وارجع الهث مثل الكلب. يا خطيه. والاخير انام يم هايشه. من الهاشة ولك. الدور تشتغل وياي بالمحل، شنو انت بالشارع سايب؟ شبر ما تطلع من المحل. ابويا مو انت عصبي، كيف لا باسطني قدام العالم؟ يلا بطلت العصبيه، بعد ما بسطك، يلا امشي، يلا زين هذا المطي. هاي ايش بيبوك؟ عصبي عصبي، لا تحكي وياه يضرب. عد راسك ولك. زين زين، على السريع، هاي ايش قصيت؟ خرب الشعره. يا ابويا عيني، خلي اقوم اروح لاهلي. اقعد ولك لا كسرك. هذا ايش بيبوك؟ عصبي عاد، تحمله. ايش سويت هذه؟ ام خربته؟ يا يابا، هاي صار بي، ليش تشرد انت؟ اذا غلطت بعد اشمرك بهاي التوثيه وقلت لك خلاص. لا يا الكعبة رحنا بيها، خيرك لا تغلط. اخ، هاي سويت؟ قصيت ذانك. قصيت اذاني؟ ذبها بالزبالة لا يشوف ابوك.